هاد التحديث الاخير ديال شركة الميتا اللي نايض عليه بزاف ديال الهضره، غير هو خصنا نتفاهموا على واحد النقاط مهمين. خليك معايا حتى الاخر باش تفهم كيفاش غنتعاملوا معاه وكيفاش غنوصلوا لواحد النتائج اللي مزيانين، وشنو هما النقاط اللي خصنا نديروهم باش يكونوا عندنا واحد النتائج مزيانين. لانه بزاف الناس هضروا على هذا الموضوع هذا، وانا قررت حتى نتيستي بزاف الحوايج ونفهم شنو طالبه منا ميتا بالنسبة لاندروميدا. هذا التحديث اللي دارته جديد اللي هو كيخدم كامل بال AI. انت كيولي الدور ديالك هو انك تخدم les créatives وتاناليزي ال data ديالك. غير هو واحد النقطة مهمة كيخصنا نتفاهموا عليها، بزاف ديال الناس surtout المبتدئين او كيصوروا للناس بواحد الطريقة اللي هي بسيطة وطريقه اللي هي سهله، ان اي واحد يمكن له يطلق الاعلانات. انا متفق معك، اي واحد يجي يدير create، يسيتابي البيكسل ديالو ويدير publish، ولكن كيخص واحد ال media buying اللي فاهم ال data مزيان، غير ياخذ القرارات في الوقت الصحيح، فوقاش انه يقدر يطفي واحد ال campaign، فوقاش يقتل واحد ال creative، فوقاش يقدر يزيد يسكيلي، وإلا سكيلا وطلع له ال cost كيفاش يقدر يرجع ال cost مزيان في واحد ال période، لانه طلع له ال cost يعرف كيفاش يتعامل معاه. هاد المسائل هادو ما غيديرهمش واحد الانسان اللي هو مبتدئ وغيدوز يومين ولا 3 ايام ولا 4 ايام، غيسباندي بزاف ديال الفلوس وما غيكونوش نتائج، وغيقول لك هادشي ما بقى فيه ما يدار. وهادشي اللي كنقول لكم، بزاف الناس اللي كانوا تواصلوا معايا كيقول لي كاين اللي سباندا مبالغ كبيرة بالنسبة لواحد مبتدئ، بحال واحد الشخص كان سباندا تقريبا شي 2500 دولار في ال dropshipping وما كانوش نتائج. علاش؟ لانه راه ماشي غير طلق ال campaign وعطية ال budget وطلع في ال budget وصافي تسنى النتائج. راه كاين واحد المسائل اللي كيخصنا نحترموهم ضروري ولا بد. باش نرجعوا للموضوع ديالنا اللي هو الاندروميدا، فالتحديث الاخير ديال ميتا عن طريق ال AI، حيت ما بقاش الاستهداف التفصيلي، ولات ميتا انها ما بقاش كديك الزبناء محتملين، ولات كدي الناس اللي عندهم رغبة للشراء. وهذا الشيء هذا باش تحسن من الجودة ديال الاعلانات ديالها، باش انت كواحد ال user ما يبقاوش يطلعوا لك واحد الاعلانات وانت ما عندكش اهتمام بداك ال produit ولا ما عندكش نيه الشراء، لانه ما تبقاش تطلع لك في الاعلانات باش ما يجيكش داك الملل. وهذا الشيء اللي خدمت عليه هو سيف ذو حدين، انه كيفاش خصنا نركزوا. وهذا الموضوع هذا اللي كنبارطاجيه معكم دابا، انا كنطلب منكم رجعوا للفيديوهات القدامين، هذه عام، عام ونص كنت هضرت على هذا الشيء، راه غتلقاو انه كنت كنقول لكم شباب ركزوا على ال qualité ديال ال creative ديالكم، خدموا واحد ال creative اللي يكون مزيان، qualité مزيانه، الصوت مزيان، حاولوا تنوعوا من les créatives ديالكم. وحتى في les ad sets دائما كنت كنقول لك ما تطلقش ب creative وحده في كل campaign ولا في كل ad set، ما تطلقش ب creative وحده وما تطلقش بجوج، au maximum minimum au maximum ما بين 3 حتى ل5 au max. وحاول انك تميكسي ما بين التصاور وما بين الفيديو. هادشي هذا غيعاونك باش انك توصل لديك l'audience اللي انت متارجيتيها. علاش؟ لانه خاص في الفيديو ديالك ال voix off ديالو يكون واضح و clair كيف ما كنقولوا حنايا، وال qualité ديال الفيديو ولا ديال الصورة تكون مزيانه. وحتى بالنسبة للصور، الصور ما تكثرش الكتابة بزاف، تكون واحد ال call to action والسميه ديال ال produit. ركز معايا على هاد النقط اللي كنبارطاجيو معاك. السمية ديال ال produit تجي في الاول، مثلا الانسان غير يضرب يبان له السمية ديال ال produit، باش ان ميتا منين تسكاني ديك التصويره ديالك وديتيكتي الكتابة اللي فيها، donc تعرف انك انت هذاك ال produit شنو النوعية ديال ال produit، باش تسهل عليها انها تمشي لذاك l'audience اللي عندها نيه الشراء ديال داك ال produit. غير هو les créatives ديالنا خاصنا نركزوا، ماشي ندير مثلا نفس ال créative ونشدو ونحيد لقطة من هنا ونزيد لقطة من هنا وندير لقطة من هنايا. من الاحسن انه مثلا انا نعطيكم غير واحد l'exemple بسيط وطبقوه وراه غتلقاو نتائج ان شاء الله. شنو هو واحد l'exemple؟ انه مثلا انا كنبيع واحد السيروم ديال الشفرين مثلا ديال العيالات، كنعطيكم غير exemple. هذاك السيروم كيطول دوك الشفرين، مثلا الناس اللي عندهم تساقط الحجبان، الناس اللي باغيين يطولوا الشعر يقدروا يستعملوه كزيت للشعر مثلا. كنعطيكم غير exemple، ما تاخذهاش انت بهذه الفكره، حيت كاين des produits اللي كيقدروا يحلوا بحال هذه المشاكل هذه. انا غنجي في واحد l'angle marketing اللي في واحد الفيديو غنجي غنهضر مع النساء اللي عندهم تساقط ديال الشفرين. هذا angle marketing بواحد الفيديو بواحد ال hook. مثلا بنفس ال produit غنكون كنبيعوا لواحد الفئة مختلفة اللي عندهم مثلا الحجبان كيطيحوا ولا باغيين يطولوا من الحجبان ديالهم، غنتارجيتيهم عن طريق فيديو غنهضر على المشاكل والحلول اللي كيعطيه ال produit ديالي بواحد ال hook، بواحد ال qualité ديال الصوت وال qualité ديال الفيديو. غنمشي لعند الناس مثلا اللي عندهم تساقط الشعر، غنجيهم بواحد ال hook، بواحد الفيديو اللي تكون ال qualité ديالو مزيانه، ال voice over ديالو مزيانه. هنا غيكونوا عندي ثلاثة les angles marketing على نفس ال produit بواحد ال qualité اللي هي مزيانه. غنجيو لل copywriting. ال copywriting نعطيو واحد ثلاثة اربعة les textes مزيانين في ال call to action نعطيو واحد l'offre اللي زوينه، نخليو الناس باش يكليكيو على ال lien ويدخلوا landing page product ديالنا باش يديروا واحد ال call to action انهم يشريو. في ديك landing page كيخصني دائما ندير ال A/B testing في landing page. هذه المعلومة مهمة خصني نبارطاجيها معكم. دائما في landing page product كنحاولوا اننا نتيستيو سواء مثلا نقولوا حنا كنتارجيتيو واحد الدولة عربية كتهضر بال français والدارجه، مثلا نقولوا المغرب. هادشي كنبارطاجي معكم عن طريق expérience شخصيه، عفوا. كنا جربنا بالدارجة لقينا ال conversion rate طالعه. جربنا بالفرونسي، الفرونسي واحد ال qualité ديال واحد الناس عندها قدره شرائية طالعه. donc على حساب انت ال target ديالك فين، دائما حاول تجرب les landing pages وانك دائما تابديتي وانك تزيد des offres وتقاد ال copywriting ديالك، دائما حاول تحسن منه وتطور منه باش تلقى واحد ال conversion rate اللي طالعه، باش ان الناس تخليهم يدخلوا لعندك، ما يهربوش، يشريو من عندك داك ال produit. donc هاد المسائل راهم مهمين، ولكن المسالة الاهم من هاد الشيء كامل غنرجعوا ليها اللي هي ال creative. اندروميدا، التحديث الاخير ديال ميتا، راه خاصك تركز على ال creative. ال creative ديالك اللي غتصوب هو اللي غيديك l'audience المزيانه، هو اللي غيديك l'audience عيانه، هو اللي غيطلع لك ال CPM، هو اللي غيهبط لك ال CPM. كل ما كانت ال qualité ديال الفيديو مزيانه وكت présenter ال produit بواحد الطريقة اللي هي زوينة وكتهضر عليه مزيان، غيكونوا نتائج مزيان، غيكون ال CPM طايح، غيكون ال cost par result نازل. وهذا الشيء هذا اللي تنقول لكم راه عن تجربه شخصيه، لانه هذا الشيء هذا انا الحمد لله كنت مطبقه هذه سنين. وإلا رجعتوا الفيديوهات القدامي، راه ماشي غير هضره، راه ما يمكنش نغير التاريخ ديال الفيديو، كتلقاوني هادشي كنت هضرت عليه شحال هادي. والحمد لله هنا غن partager معكم بعض النتائج من واحد ال ad account قديم، نفس ال brand، حيت ما غندخلش لل détail لانه غيبانوا الفيديوهات، تبان الصفحات، تبان بزاف الحاجات، احتراما للخصوصيه. donc هادشي كنت كنخدم به شحال هادي. donc كيف ما كتشوفوا معنا هنايا، donc هنايا هادي ad set، هادي campaign. normalement كنت كنخدم campaign، كل ad set كنعطيها creative ديالها، كنعطيها ثلاثة اربعة ووسط منهم تصويره، ثلاثة ديال ال creative مختلفين والاثمنه. donc كيف ما كتشوفوا معنا هنايا، ال cost عندنا ب 0.53، وال produit، باش نهضروا على واحد النقطة مهمه، راه high ticket، الثمن ديالو طالع اكثر من 50 دولار. donc كيتباع بواحد الثمن وكاينه فيه مثلا الا بغيتي تاخذ offre ديال جوج، ثلاثه، اربعه، راه كيقدر يوصل حتى 150 حتى 180 دولار، غير باش نكونوا مفاهمين على واحد النقطه. donc بالنسبة لل cost يقدر يوصلنا حتى 7 8 دولار، راه حنا profitable، راه رابحين، غير باش نكونوا كنهضروا على واحد النقطة مهمة باش الناس تفهم هادشي هذا اللي تنقول لك انايا. donc كنت كنطبقو شحال هادي، كنجي مثلا في هاد ال ad set كنعطيها واحد ثلاثة اربعة ديال les créatives مع واحد التصويره، وكنعطيها واحد ال budget وكنبدا انني ن scaler. غير واحد النقطة مهمه، الله يجازيكم بخير، ملي تشوف واحد ال campaign خدامه مزيان، انك حاول ما dupliquer ش بزاف، ما ديرلاش duplicate لواحد الدرجه. كاين اللي كيقول لك دير لها 10 20، راك كتخربق ال algorithme، surtout انه مؤخرا ولا كيعتمد على ال AI بزاف، راك كتلفو. انه ندير واحد duplicate لواحد المرة ولا جوج المرات ونشوف النتائج ون analyser. الا بانت لي وحده خربقت لي ديك l'audience نطفيها. donc بانت لي وحده غادا مزيان نبدا ن scaler فيها، نبدا بشوية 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 بشويه. وعن تجربه شخصيه، بداها ما بين 7% حتى ل 25% au maximum. ملي نشوف راسي بديت في العملية scaling، مثلا زدت 10%، بقى ال cost مزيان والنتائج تزادوا، بغيت نزيد، مثلا وصلت ل 15%، طلع لي ال cost، نرجعها ل 10%. وهادشي اللي قلت لكم قبيلاتي، انه ما يقدرش يديروا اي واحد، خص واحد ال media buying اللي كي maîtriser هادشي مزيان ويعرف كيفاش يتعامل معاه. واحد النقطة مهمة اللي غنهضروا عليها، لانه ان ماشي اي واحد انه كي يقدر يطلق واحد الحملة اعلانيه، لانه من الملاحظة ديالي انا انه الاعلانات من قبل كانت بسيطة وكانت سهلة واي واحد يقدر يجيب result اي واحد يقدر يوصل لنتائج اللي هما مزيان. دابا بالنسبة لي انا راه ما سهلش، وبزاف الناس كي partager و هذه المعلومة مع الناس، كيقولوا راه الاعلانات سهلوا، دير creative، حط ال creative ديالك، حط من هنا، دير من هنا، راه غيجيوك نتائج. من غير الا كان عندك شي produit exceptionnel ما دايرش في ال marché وكلشي كيقلب عليه، هو داك ال produit كيحل واحد المشكل اللي هو صعيب وعليه واحد la demande كبيره، نقول لك نعم، غتطلق بطريقة عشوائية غيجيوك نتائج. ولكن في ضمن هذه المنافسة وهاد الاعلانات اللي ولاو غاليين والتحديثات الاخيره، كل مرة عندك واحد التحديث جديد، كل مرة l'algorithme مخربق، كل مرة بزاف الحاجات اللي ولاو كيوقعوا. مثلا نهضروا على les créatives، كنا كنخدموا ب créatif كنضربوا به 6 شهور، 7 شهور، والنتائج يا سلام، وال cost مفارقع بطاطا. ولكن مؤخرا انه ال créatif اللي كتضرب بها سيمانه كتحرق، تضرب بها 10 ايام الا طولت معاك. كنهضر على راسي شخصيا من التجربة الشخصية ديالي، ما كنمثل حتى شي واحد. كتلقى ال cost طلع، كتبدل ال créatif، ال cost كيبدا يهبط. بزاف الحاجات اللي خصك غير تعرف كيفاش تتعامل معاهم وت analyser هم مزيان كيف ما كنقولوا حنايا. بالنسبة ليا راه هادشي اللي كنهضر لك عليه راه غتطبقوا، غيكونوا عندك نتائج مزيانين وغتوصل لواحد ال result اللي هما مزيانين. هادشي اللي تنقول لكم اخوان، راه اي واحد انه يمكن له يتعلم لهادشي هو عن طريق يوتيوب. دخل اليوتيوب، تعلم شوية عليك، بدا تطلق الحملات الاعلانية ديالك، حاول تعلم كيفاش analyser داكشي، كيفاش انني نقدر هاد ال créatif نقتلها، وهذه علاش ما نقتلهاش، وهذه نخليها نزيد نصبر عليها ونشوف ال result، نشوف بزاف الحاجات، شنو خصني نبدل، واش نبدل ال créatif، واش نبدل landing page، واش نبدل ال hook ديالي. هادشي راه مهم، غتعلمو، غيعاونك في ال business ديالك. واحد النقطة مهمه، الناس اللي وصلوا حتى لهنا، حتى الاخر ديال الفيديو، كنهضر على des développeurs اللي كيخدموا les stores Shopify، branding نقية كيف ما كنقولوا حنايا، كي développer و في الكود، كيخدموا des landing pages واعرين. donc غنقول لكم تواصلوا معايا في انستغرام، محتاج هاد ال service هادو، غنديروا واحد ال collaboration بعضياتنا وغنخدموا ان شاء الله. وحتى الناس اللي كيديروا ال editing، كنهضر ت partager و معايا الخدمة ديالكم، الناس اللي كيديروا ال editing، ال reels، الفيديو، والناس اللي كيخدموا المونتاج بطريقة زوينه. غنحتاج واحد من هنا وواحد من هنا، سواء بنت سواء ولد، ما عنديش مشكل، يكون développeur كيخدم les stores ديال Shopify، كنهضر على Shopify فقط. وكنهضر على الناس اللي كيخدموا ال editing في des vidéos reels. Donc هادشي اللي كاين الشباب، نتمنى انني حاولت انني نفيدكم ونوصل لكم واحد المعلومة اللي تعاونكم وتستافدوا منها، والله يسخر الجميع. وما تنساوش هذا الفيديو تبارطاجيوه مع الناس باش تعم الفائدة على الجميع، والسلام عليكم.